Coucou، السلام عليكم احبائي اصدقائي، كراكم؟ نتمنى تكونوا بخير، صحتكم بخير، كل شيء بخير. المهم اليوم جيتكم فيديو جديد، مشيت للنوز قلت لهم partager معكم واش راه كاين، نشوفوا جديد، نشوفوا les modèles. كما راكم تشوفوا هنا راه les deux pièces، ما شاء الله ما شاء الله، بصح غير صحابات la taille. المهم كما نقول لكم حبيباتي، ما تنساوش تخليو لي تعاليقكم وتبارطاجيو مع حبابكم، ونقول لكم فرجه ممتعة. يلا à plus. وهنا كما كتشوفوا احبائي، راكم تشوفوا هاد les claquettes sandales راهم la mode بزاف، راهم يديروهم même مع les sacs et cetera، راهم عندهم ça coûte pas trop cher، 7 euros et quelques. صراحة عجبتني هادي ذهبية شابه، mais après ما شريتهاش، غير شريتها وحطيتها. يلا بنات فرجه ممتعة، à plus. كما راكم تشوفوا بنات، كاين تاني des marques راهم دايرين moins 50%. Franchement ça vaut le coup، الناس هكا اللي يبغي يمشي ولا اللي يحوس يشري les marques صراحة، parce que نوز يجيبوا فيها les marques la plupart، تلقي les marques هكا Galeries Lafayette، شحال من marque تدور يجيبوهم. ان شاء الله البنات الفيديو ما راهش مطول عليكم بزاف. كما راكم تشوفوا عاود هادو كاينين، هادو شوية رخاص ماشي كما هادوك. شوفوا كما هاد ال basket chaussures، واو طاحت لي هنا. شوفوا شابه بزاف basket chaussures، franchement elle est trop belle صراحة، انا عجبتني بزاف بزاف بزاف، كاع بغيت نرفدها عاود ما رفدتهاش، حطيتها غير شتها كالعادة، نشوف ونحط ما نشريش خاطر كون نشري هي ما تفراش. المهم بنات كما نقول لكم، كما راكم تشوفوا عاوتاني راه كاين هاد les sacs شابين les plages الصيف. المهم ان شاء الله يعجبكم الفيديو بنات، وما تنساوش تخليو لي like وتبارطاجيو مع حبابكم. كما اللي قلت لكم في اول الفيديو، ابي غادي تقولوا هذا غير تعاود اي bah c'est normal، si ما تبارطاجيوش حتى واحد ما يشوفه. انا بارطاجيو مع حبابكم ونقول لكم allez bonne continuation. كما راكم تشوفوا بنات، كما هاد la chemise شابه تاني، elle coûte pas trop cher، elle est à 3.99 si je me trompe pas، elle est à 3.99. Franchement شابه، كاين هكا des chemises، كاين صوالح. وهنا غادي نصور لكم هكا à peu près ال magasin قداش à peu près. هادي راني غير في جهة، parce que كاين جهة تاع القاش، جهة تاع البازار. هنا خصك كي تجي خص يكون عندك la patience، parce que تحوسي وتلقاي les affaires، mais خص يكون عندك الوقت وخاصك تحاوسي. عاود كاين جهة تاع الماكلة، عاود كاين جهة تاع المكياج، كاين جهة تاع les gels douche. Franchement c'est vraiment ça vaut le coup الناس اللي قاعدة وتمشي تشوف زعما واش كاين وكاع. وكما exemple هنا راهم دايرين moins 50%، وكاين même كانوا جايبين les marques، la marque André كانوا دايرينها pas mal pas mal pas mal. Après franchement الناس اللي عندهم نوز pas loin chez eux غير روحو، parce que ça vaut le coup، ça vaut le coup. واش هو واحد ثاني خص يكون عنده les limites، ماشي غير اللي يشوفه يشري. Des fois نشريو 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 et après نلقاو رواحنا عندنا la même chose، parce que نشريو وننساو. Par contre aussi هنا نوز خاصك chaque fois كاين des arrivages، يجيبو 3 fois par semaine، 3 مرات في السيمانة. كما نقولوا هنا هاد نعطيك مثال، هاد الاشياء اللي راها محطوطة هنا كي ما تنباعش يخبيوها حتى الشهر ولا هكا 15 jours plus، يعاودوا يخرجوها. شغل des fois كاين des vidéos اللي حاطه بالك la même chose تكون فاتت، هي ماشي نفس اليوم mais هي تكون قعدت 15 jours ولا plus، مشيت شفت ولقيت عاودوا جبدوا هذيك الحاجه، خباوها عاودوا جبدوها. هذه هي. ويجيبوا les arrivages. وبنات ننصحكم، واه نهضر بزاف، المهم خليكم تكملوا الفيديو. كما كتشوفوا بنات عاود كاين un endroit هكا تاع المواعين et cetera. La décoration عجبتني، هاد l'arbre تاع les boucles d'oreilles شابه franchement، عجبتني بزاف les boucles d'oreilles ولا ديري les bracelets شابه حتى هي. كالعادة غنشوف كاين صوالح décoration، كاين كما قلت لكم المواعن، كاين c'est toujours des arrivages. خاص chaque fois تمشي، وكما نقولوا نعاود خاص la patience parce que خاصك تحوسي، خاصك تكوني على خاطرك وتحوسي. كاين les jouets، كاين il y a beaucoup de choses تما. زعما الصراحة تلقاي واش حوايج هكا ما تكونوش طايحين لك في راسك، تمشي هكا تتلقيهم. Alors انا كاع ننصح بها البنات. يلا كملوا الفيديو، à tout à l'heure. Voilà بنات كما راكم تشوفوا راه كاين هاد les serviettes de plage شابين pour les enfants، mais ما كانش les tailles، ils sont 4.99. ونقول لكم شكرا لكم على المتابعة parce que حنا جينا في اخر الفيديو. غادي يجيو واحد les chemises شابين هبلوني mais ما شريتش منهم parce que la taille unique. على داك الشيء ما رفتش. هي نقول لكم حبيباتي شكرا لكم بزاف، ونتلاقاو في فيديو اخر، وما تبخلوش عليا les likes وبارطاجيو مع احبابكم. يلا احبائي سلام، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. يلا سلام.